أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. الله أكبر. وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون. الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى. سبحان الله سبحان الله. ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. صدق الله